حياكم حبيبي مستر مواتر. جيب أي ولد أو طفل فرجيه سيارة جميلة على الشارع واسأله شو هاي السيارة، أول خيار حيقول لك إياه هو فراري، سواء بيعرف أو ما بيعرف، لأنه اسم فراري فعلا أقوى اسم بعالم السيارات الرياضية. معرفة فراري وقوة فراري مش فقط في سيارات الشارع، اسم فراري أصلا بدأ بعالم السباقات وبعدين انتقل إلى الشارع. شو بفيدنا هذا الشيء؟ بفيدنا أنه معظم التكنولوجيا والأشياء اللي تعلموها من السباقات بتنتقل لسياراتهم اللي بالشارع. السيارة اللي معنا اليوم تعتبر دلوعة فراري الرئيسية. هاي هي أكثر سيارة متمكنة بأسطول فراري الإنتاجي. الخلطة هي محرك وسطي، 8 أسطوانات، دفع خلفي. وفراري صار لها حوالي 45 سنة ماشيين على نفس الخلطة. كرمال هيك السيارة اسمها F8 تريبيوتو. F8 يعني فراري 8 أسطوانات، وتريبيوتو يعني تذكارية أو احتفالية، عم بيحتفلوا بهاي الخلطة. تصميميا حتلاحظ انه ما زال في تشابه بهاي السيارة مع الجيلين اللي سبقوها. ولكن قبل ما نتكلم عن التصميم، اجاني بعض المسجات على الانستغرام بتقول لي سمير ما كنا عارفينك متواجد على الانستغرام. حساب الانستغرام دائما على الشاشة تحت على اليسار، فاذا هذا الشيء ما كان واضح انا اسف. هلا معظم التغييرات واكبر تغييرات صارت عليها للاف 8 من اجل ديناميكية الهواء، حسنوا فيها الايروداينامكس وزادوا فيها الداون فورس. مثلا بتشوفوا الإنارة بالسابق إنارة فراري كانت كبيرة وممتدة للأعلى للآخر، كلها إنارة كاملة، ولكن هون اللي سووه قطعوا الإنارة، وحتلاحظ إنه فوق الإنارة دخلوا هاي المنطقة اللي هون اللي هي زي الحواجب. هلا هاي العيون وهاي الحواجب، والحواجب هون مسؤولة عن التهوئة كرمال الإطارات الأمامية والمكابح في الأمام. الهواء بيدخل من هون وببرد هاي المنطقة. الإضافة الأخرى اللي جدا مهمة وأيضا مستوحاة من ال 488 بيستا هي هاي الفتحة اللي هون ممتدة من الأسفل إلى الأعلى، يعني إذا بحط إيدي أنا هون فيني أسلم على نفسي. هاي الفتحة موجودة من أجل الداون فورس، هاي بسموها الأسدكت، وأيضا مستوحاة من سيارات السباقات، وبتساعد على تماسك مقدمة السيارة، وأيضا لو بدك فيك تربط فيها حبل كرمال تسحب السيارة. هلا فراري سوت شيء آخر، فصلت التبريد في السيارة، حطوا مثلا في الأمام فقط رادياترز بهاي المنطقتين، حتلاحظ إنه الراديتر موجود بالأسفل وجاي على زاوية نوعا ما مسطحة مع الأرض، كرمال يخففوا من مقاومة الهواء وبنفس الوقت يزيدوا من السيرفس أو الاريا اللي بيجي عليها الهواء من أجل التبريد. السيارة مطلوب عليها الكربون، هاي التفاصيل كلها بالكربون، والحمد لله المناطق المنخفضة اللي عندك احتمال تحف بالشارع هاي بالبلاستيك عشان لما تبدلها ويكون سعرها واقعي. وأيضا في الأمام من أجل التحكم في الهواء حتلاحظ الفتحات اللي هون. هلا هاي الفتحات مستوحاة أيضا من سيارات السباقات، وحتلاحظ إنه هاي الفتحات ممتدة من الأسفل، يعني في قطعة كبيرة بالأسفل وهاي فقط آخرة هاي القطع. إذا بتشوفوا أجنحة سيارات فورمولا 1 الأمامية والتفاصيل اللي فيها حتلاحظوا إنه التفاصيل متشابهة هون أسفل السيارة. التغيير في الجنب مش جذري، واللي عنده 488 اللي هي الجيل السابق ما حيلاحظ إنه في فرق كبير بينهم. هلا كان في ال 458 ما كان فيها فتحات جانبية، وبعدين اجت ال 488 وكان فيها فتحات جانبية، وهون طوروها بشكل بسيط. فإذا عندك 488 ما تزعل. معظم سيارات فراري حتلاقيهم مرتفعين شوي عن الأرض. هلا هذا الشيء مفيد بالاستخدام اليومي داخل المدينة، ما حتعاني عليها أبدا على المطبات، وأيضا السيارة ما عليها نوز ليفت، يعني خاصية رفع مقدمة السيارة مش مطلوبة عليها لأنك بهذا الارتفاع ما حتحتاجه. ولكن لو السيارة عليها رينجات شوي أكبر، ولو السيارة منخفضة على الشارع أكثر، أتوقع تصميمها حيصير أفضل. مكابح الكربون سيراميك اللي بتشوفوهم على الاف 8 ستاندرد، وحتلاحظ هون الكاليبرز باللون الأصفر، الشفرات هون أصبح فيك تطلبها بالكربون، وبوجهة نظري هاي القطعة كثير مهمة بالكربون. قلنا في الأمام تبريد الرادياترز، بهاي المكان فقط تبريد الانتركولرز. هلأ تبريد المحرك انتقل للخلف فقط كرمال يزيدوا من فعالية التبريد. وهاي الفتحات اللي بالخلف اللي هون بالمنطقتين هي اللي مسؤولة عن تنفس المحرك. ننتقل للخلف، حتشوف هاي القطعة اللي زي الشفرة جايين مع بعض نفس اللغة. هلأ من الخلف كمان أول شيء حتلاحظه الإنارة اللي عليها. الإنارة بال 488 كانت وحدة على اليسار وحدة على اليمين، الإنارة هون صارت اثنين اثنين. كمان تريبيوت لفراري القدام، الفراري F40 كلهم كان عليهم إنارتين في الخلف.
ومنظرهم في الليل لما يكونوا منورين حيكون شكلهم جميل. هلا الجناح اللي هون، الجناح فصلوه بشكل اكبر، بتشوف انه قطعه منفصله بالكامل، كانه قطعه اضافيه ومحطوطه بالسياره. هلا هذا الشيء مفهوم لو انه الجناح بيتحرك، ولكن هون الجناح ثابت، فغريب هذا التفصيل فيها. هلا الجناح بالكامل كربون فايبر من اجل تخفيف الوزن، وفي فتحات هون اسفل الجناح من اجل ديناميكيه الهواء. التغيير من هاي الزاويه حتشوف كيف انه جذري. وفي بعض الاشياء اللي سووها بصراحه مريحه للنظر. مثلا شوفوا هذا الخط بيبدا من هون وبينزل وبينتهي بالديفيوزر الخلفي، هذا الشيء مريح للنظر. ايضا شوف الديفيوزر نفس الخط كيف بيطلع وبلف بهاي الطريقه حوالين الاكزوست، كمان بزيد من قوه شكل الاكزوست وبخليك تركز عليه اكثر بدون ما انت تحس. هلا غير هيك هذا الديفيوزر او هذا المشتت حتلاحظ انه موجود هون شفرات ضخمه، وغير هذا المشتت في مشتت داخل المشتت، يعني انا بصراحه تشتت. وغير هذا الشيء كله عندك اكتيف ايرو، يعني هاي اللي هون قطع تفتح وبتسكر من اجل ديناميكيه الهواء، من اجل الداون فورس. فيراري عندهم تركيز كبير اسفل السياره على الداون فورس. حتلاحظ انه السياره بالكامل من الاسفل مسطحه كرمال يحسن من مجرى الهواء تحت السياره. واكيد لازم نتكلم عن التحفه اللي موجوده في الخلف. هلا الغطاء اللي هون ايضا تريبيوت او تذكاري لسيارات فيراري القديمه الاف 40. حتلاحظ انه كان فيها نفس التقطيع ونفس الاشياء بالخلف. هلا هذا الغطاء مش زجاج، هذا الغطاء نوع من بوليكربونات، يعني نوع من البلاستيك، ولكن موجود من اجل تخفيف الوزن. مش مطلوب عليها الكربون داخل المحرك، ولكن حتشوفوا هون كيف غطى المحرك باللون الاحمر، وهي حركه بتنفذها فيراري على معظم سياراتها، وصراحه تحفه فنيه. يعني هذا منظر بس تتفرج عليه، تصميم بالكامل لحاله مشتغلين عليه هون. اول ما تفتح الباب حترحب فيك هاي قطعه الكربون اللي مكتوب عليها الشعار. من الداخل زي ما هو معروف من فيراري تصميم راقي، شركه ايطاليه يعني، والجلد والتفاصيل لعبتهم. هلا الكراسي اللي هون ما مطلوب عليها كراسي سباق، هاي هي الكراسي العاديه الكومفورت، والكراسي جدا مريحه. شوفوا قديش عريض المقعد هون، يعني بتتسع مؤخره اكس لارج او حتى دبل اكس لارج. الكراسي كامل عليها تطريز بهذا اللون، بتشوفوها هون بالنص كمان شعار فيراري نفس التطريز نفس اللون، مقود القياده ايضا نفس التطريز، وحتى السقف داخل عليه هذا التطريز. هلا غير كل هذا مش فقط هون، ما انتهينا، حتى اماكن ما بتشوفها واصل عليها التطريز. مثلا شوف الكرسي من الخلف داخل عليه التطريز، يعني هاي مستحيل حد يشوفها. حتى طفايه الحريق، طفايه الحريق ملبسينها بجلد وملبسين الجلد عليه تطريز ايضا، يعني يمكن اللبس اللي على طفايه الحريق اغلى من اللبس اللي عليه. لمسات اخرى راقيه هي حزام الامان، شوف اللون اللي مطلوب عليه وتناسقه مع الجلد اللي داخل السياره ومع اللون الخارجي صراحه جميل. حتى القطعة اللي بيركب فيها حزام الأمان ملبسينها بالجلد، ولكن لون التطريز مختلف عن لون تطريز السيارة. فيراري شو السالفة؟ بس يلا حمشي لكم إياها لأنه هاي الحركة جميلة. المفتاح فيراري حطوا لك مكان تعرض فيه المفتاح، بتحطه هون للمفتاح وأنت وجالس حتلاقيه جالس. التغييرات الأساسية اللي حصلت بالداخل أولا هي منافذ الهواء، حتشوف كيف صارت دائرية. بالسابق على ال 458 وال 488 كان شكلها نوعا ما غريب، يعني بشكل مختلف. في الوسط ما عندك ولا شاشة ولا انفوتينمنت ولا عندك شيء بالنص، كل الشاشات وكل التحكم منتقلة عند السائق. هلا اولا مقود القيادة هذا هو التصميم الجديد وحجمه نوعا ما اصغر، فلما تمسكه حتحس ايديك قراب من بعض. الشاشات التحكم فيها حيكون من جهة اليمين وجهة اليسار. الشاشة اللي على اليمين ندخل هون على القائمة، بتشوف هون العدادات، الراديو، الموسيقى والنافيجيشن. ندخل مثلا على النافيجيشن حتشوف هاي الخريطة بهذا المكان. هلا حجمها مش جدا كبير ولكن حتكون مباشرة قدامك. على اليسار ايضا في شاشة اخرى، حتشوف هون درجات الحرارة، حتشوف هون البطارية وضغط الزيت، وبهذا المكان حتشوف ضغط الهواء بالاطارات ودرجة حرارة الاطارات. ولكن هاي الخاصية فقط حتتفعل لما نمشي. ولكن اذا بهمك انت الشخص اللي جالس جنبك، في خاصية هون فيك تطلبها بالسيارة، واللي هي هاي الشاشة بتشغلها باللمس. فيك تشوف كل شيء بالسيارة وتتحكم بكل شيء. مثلا performance بتشوف سرعة السيارة، بتشوف الار بي ام بهذا المكان والجير اللي راكب هون، اذا راكب جير اول او راكب عليها نيوترال. وفيك تشوف الخصائص والوضعيات اللي مركبها السائق، بتشوف شو حاطط من هذا المكان.
ومش مطلوب عليها كاميرات 360. هلا ما بعرف ليه ما طلبوه عليها، ولكن بشوفه انا خاصيه مهمه. هيك سياره مقدمتها من القدام طويله شوي، لازم عليها كاميرات 360 كرمال يسهل عليك حياتك شوي، خاصه اثناء ركن السياره، كرمال تعرف وين نهايه السياره، لانه شيء صعب صراحه. في ار يعني ريفرس، في هون اوتو يعني اوتوماتيك او مانيوال، وفي هون زر لونش. هذا زر اللونش هو زر الانطلاق بالسياره، كرمال تحطها على الدرايف تنطلق فقط تكبس هون، حيركب الجير الاول، تسحب الاثنين مع بعض، تدخل على وضعيه النيوترال. صار هلا وقت الاشياء الغير تقليديه، اشياء كثيره. اول شيء مقود القياده. اذا بتنظر خلفه بالخلف هون، ما عندك ولا شيء غير تاعة الجير، ما عندك تاعة المساحات، ما عندك الاشارات، ما عندك كروز كنترول، ما في شيء ابدا، فقط هاي الاشارات يمين ويسار حطوهم هون. انت وعم بتسوق بكل سهوله بتحط اصبعك وفيك تضغطها من الخلف، حتى تضغط هيك تركب الاشاره يمين او الاشاره يسار، ومن الامام نفس الشيء تضغطها من هون او من هون. الاناره الاماميه كرمال تشغلها تضغط على هذا الزر، تعطي فيها هاي بيم يعني بتضيم للشخص اللي قدامك، والمساحات والمي وكل شيء موجود هون. وهلا زي سيارات السباق حتلاحظ انه هون وضعية القيادة، بتشوف الويت سبورت ريس، كل الخصائص موجودة فيها هون، وشبيهة بالتحكم مقود القيادة تاع سيارات الفورمولا 1. تشغيل المحرك حاطينه بهذا المكان. هلا في زر هون غير تقليدي ايضا، لما تضغط عليه الزر حتفعل خاصية اسمها بامبي رود، يعني السيارة حتكون جاهزة للشوارع المكسرة. والشيء الغير تقليدي واللي هو اجمل شيء هي هاي الاناره اللي هون تاعت الار بي ام، زي سيارات السباق بالضبط، وحتشوفها اكثر اثناء القياده كيف حتشتغل. ثاني شيء غير تقليدي هو الفايزر اللي هون. هلا من الاسفل بالكامل جلد ومتماشي مع السياره، ولكن لما تحط ايدك لتفتحها حتلاحظ انه الملمس مختلف، لانه من الداخل عاملينها بالكامل الكنتارا، كرمال ملمس ايدك يكون عليها اريح. هلا حتلاحظ ايضا انه ما في مرايه عند السائق. ليش؟ لانه بصراحه لو انت عم بتسوق فراري خلص شكلك مش مهم. ثالث شيء غير تقليدي في الخارج. هلا هذا الشيء ما حتلاحظه مباشره، ولكن لما تفكر فيها حتلاحظ انه السياره عليها كميه شعارات فراري بتصاميم مختلفه. غطى المحرك، اي محرك على الغطاء الامامي شوفوا كيف شكله جاي مستطيل، على جانب السياره شكله جاي درع، عند الاطارات ومقود القياده شكله دائري، في الخلف حتلاحظ شعار الحصان، فوق شعار الحصان احرف فراري. فمن كثر ما فراري بيفتخروا بشعارهم عندهم 5 اشكال لإله. رابع شيء غير تقليدي هي حركه بتسويها فراري على كل سياراتهم. سيارات فراري دائما حتلاقي قطعه ومكتوب كل المواصفات عليها اللي طالبهم على السياره، وفي المستقبل اذا جيت تبيع السياره مثلا اللي بده يشتريها منك حيعرف بالضبط شو طالب، وحيعرف لون السياره شو هو الاصلي اللي جاي من الوكاله. طبعا حتشوفوا في هون اطار السبير، هذا بيجي بس بالخليج، ولكن تحت اطار السبير حتشوفوا هاي القطعه اللي مكتوب عليها جميع المواصفات. خامس شيء غير تقليدي هو شيء ما فينا نشوفه. هلا بما انه السياره صارت توين تيربو صوتها شوي خف، فكرمال فراري يزيدوا من صوت السياره داخل المقصوره حطوا شيء عليها اسمه هوت تيوبز ريزونيتر. هذا الشيء عباره عن قطع بايبات طالعه من الاكزوست وبتضخ الصوت جوا المقصوره، ومن الداخل بين الكراسي اذا بتركز بهذا المكان اللي هون وهي الفتحات هي اللي بيدخل منها الصوت. سادس شيء غير تقليدي هو بعض اللمسات المحافظة عليها فراري بالتصميم. مثلا الإنارة الجانبية حاطينها بمكان ظاهر وكثير واضح ومش ماشي مع شيء من التصميم. المفتاح ما بيخفوه، معظم المصنعين بيخفوا مكان المفتاح، ولكن هون ظاهر بمكان سهل. مسكات السيارة المصنعين بيخفوهم مرات هون تحت الباب، فراري لا، المسكة عندهم واضحة وكثير ظاهرة واستخدامها سهل. والشيء الاضافي انه هاي المسكه ايضا بتساعد بالاير فلو والتحكم تاع الهواء، يعني الفراري مش فقط هاي مسكه، إلها وظيفه اخرى. بتشوفوا الخط كيف متماشي مع هذا الخط، وهذا الشيء بيساعد يتحكموا بالهواء وتوجيه الهواء. واخر شيء غير تقليدي هو بالمرايات الجانبيه. هلا معظم المرايات، كل المرايات حتلاحظ عليها كتابه هون بتقول لك انه الاجسام اصغر مما تبدو في المرآة. هلا هذا الشيء طبيعي، ولكن الغريب انه على الجهه الاخرى الكتابة اللي عليها مختلفة، الجملة مختلفة، وجاي ستيكر. وصراحة لو هاي سيارتي الشخصية مباشرة حشيلها. فالظاهر انه بعد ما صنعت فراري السيارة نسيوا الكتابة على وحدة من الجهات،
فاضطروا بعد التصنيع يحطوا عليها الستيكر. خلوني أعطيكم فكرة عن السعر. السعر العالمي بيبدأ من 250 ألف دولار أمريكي. هلأ السعر بالنسبة للمنافسة جيد، ولكن مستحيل تحصل عليها بهذا السعر لأن المواصفات اللي عليها غالية. أعطيكم فكرة، الكاميرا الخلفية حوالي 2000 دولار، كاربون فايبر مقود القيادة مع ال LED حوالي 5000 دولار. فتخيل كم حيوصل سعرها مع الكربون الخارجي والمواصفات الأخرى. وأخيراً قيادة ال F8 تربيوتو. يعني أتمنى لو بقدر بس أسوقها وأصور لكم من غير كلام. نفسي عن جد بس استمتع فيها للسيارة. اللي عنده علم بال 488 بيستا نفس المحرك أخذينه من هناك وحاطينه هلا على ال F8. 710 حصان من محرك 3.9 8 أسطوانات توين تيربو. يعني هذا يعتبر أقوى محرك 8 أسطوانات بتاريخ فيراري. وزن السيارة 1435 كيلو. يعني فكروا فيها، إذا وزنها 1400 وقوتها 700 حصان، يعني كل حصان مسؤول فقط عن 2 كيلو. متخيل أنت هذا الشيء؟ تخيل عندك حصان ومسؤوليته للحصان فقط 2 كيلو. كيف حيكون أداؤه للحصان؟ فالأداء فيها رائع. مش فقط أنه القوة خرافية، الوزن خفيف. اسمعوا الأرقام، من 0 ل 100 أقل من 3 ثواني. طبعا بالظروف الحر اللي احنا فيها، الحرارة الخارج 40، يمكن يكون شوي أبطأ، ولكن السيارة بإمكانها تجيب 2.9 ثواني 0 ل 100. السرعة القصوى تاعت السيارة 340 كيلو. ولسه الرقم الأقوى من كل هذا هو 0 ل 200. السيارة بتجيب 0 ل 200 تحت 8 ثواني. بتخيلين هذا الشيء؟ يعني الجولف جي تي اي من كم سنة كانت تجيب نفس التسارع من 0 ل 100، هون من 0 ل 200. فسرعة خيالية. خليني افرجيكم تجربة التسارع هلا من 0 ل 100 او من 0 ل 200. خلينا نجرب. هلا فيراري تزعم انه هاي السيارة مع انه عليها توين تيربو، ولكن ما حتحس فيها باللاج، زيرو لاج. هذا الرقم اللي حاطينه. بوجهة نظري مستحيل يكون سيارة عليها زيرو لاج وعليها توين تيربو، مستحيل. ولكن الطريقة اللي قدرت فيراري تحصل على هذا الشيء انه خلوا العزم ما بيجيك مرة واحدة. يعني انت على الجير الاول ما حيعطوك كل العزم وكل الامكانية. العزم بيجي فيها تدريجيا، كل ما تطلع بالغيارات كل ما بيعطوك عزم اضافي. وهاي التكنولوجيا هي اللي بتخليك تحس انه السيارة ما فيها لاج. وفعلا اثناء القيادة ما حتحس باللاج، نوعا ما قدروا يخفوه بالكامل. فقط لو انت كنت ماشي مثلا على غيار سابع ودعستها من السابع، عبال ما يركب الجير الصحيح حتحس بشوية لاج، ولكن غير هيك ما في. ناقل السرعات دبل كلتش او زي ما البعض بسميه ديوال كلتش. ناقل السرعات خرافي. يعني ما بعرف فيراري شو سوت فيها هون للسيارة. خلونا نحطها على ريس، نحطها على مانيوال داون شيفت. طبعا ما عندي مساحات لاطلع فيها بالغيارات، ولكن شوفوا ناقل سرعات فوري ناري، يعني ما في مزح معاه. انا مقتنع انه السيارة فيها جنة، السيارة راكبها جنة. وقعد هو يشوف، بس يشوفني قربت ايدي لهون قبل ما اضغط حتلاحظ انه غير نقل. ومش فقط بالاب شيفت، يعني ماشيين حتى غيار العكسي. والار بي ام لما يوصل على 8000، بين ال 6 و 8000 بتحس السيارة تفجرت. اوف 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 اوف. وطبعا خليط الاصوات، يعني مش فقط صوت محرك، صوت محرك على صوت تنفس على صوت توربوات. في مزيج هيك سلطة حلوة طالعة. والله انا
حاليا فهمت ليش السيارة ما فيها مسند ايدين. السيارة بتتطلب منك انك تمسك مقود القيادة دائما باليدين، لانه غير هيك ما حتتمكن تسيطر عليها. خلونا نوطش صوت شوي لانه صراحة ما حقدر اتكلم. حط على الاوتو مرة ثانية، نرجع لوضعية بني ادمين. تعبت والله. دقات قلبي زادت، صرت عم بلهت. هلا ناقل السرعات، شو ناقل السرعات؟ الاكزوست. صحيح مستحيل الصوت يوصل لجمال صوت ال 458 اللي كان التنفس طبيعي، ولكن هذا اكثر شيء ممكن يعطوك اياه من محرك توين تيربو. وما تنسوا صار عليها الاو بي اف فلتر اللي هو هلا صار ريكوايرمنت على جميع السيارات 2020. فمعظم السيارات حتلاحظوا 2020 وبالرايح صوتها حيصير منخفض اكثر. السيارة بما انها فقط دفع خلفي ومش دفع كلي، حتحس انه التحكم مقود القيادة حيعطيك شوي شعور اكثر، حيعطيك فيدباك اكثر. ولكن على الشارع مستحيل فعلا تقترب من امكانية السيارة من ناحية التماسك. لفعلا تحس فيها ومن امكانياتها محتاج الى حلبة. ايضا فيها خاصية هون اسمها سايد سليب كنترول. طبعا هاي خاصية موجودة من اول، ولكن هون تم تطويرها. والشيء اللي بتخليك تسوي هاي الخاصية انك تتحكم بانزلاق السيارة. يعني ما في داعي انت تكون سائق محترف لتتمكن تسيطر عليها. 770 نيوتن متر، فالعزم فيها كثير عالي. ولكن اي شخص حتى لو كان نوعا ما مبتدئ ممكن على المنعطفات يتمكن انه يسيطر عليها باستخدام خاصية السايد سليب كنترول. طبعا ما حتكون كثير سهلة، ولكن حتسهل الموضوع نوعا ما. الكمبيوترات بالسيارة بالاضافة الى الكبح اللي بينتقل من يمين ليسار وامام الى الخلف حيوازن لك السيارة ويساعدك انك تنزلق فيها. نرجع هلا لاسم السيارة F8 تريبيوتو. تريبيوتو زي ما قلنا يعني تذكارية او احتفالية. هلا الصح فيراري قالت تحتفل بال 45 سنة السابقة من ال V8 المحرك من اسطوانات الوسطي، ولكن اتوقع انه السيارة ايضا تذكارية لانه هاي احتمال تكون اخر سيارة محرك اشتعال فقط. الجيل القادم اتوقع حيكون هايبريد، يعني محرك اشتعال مع طاقة كهربائية. لهيك سموها F8 تريبيوتو، يعني نحتفل بالثمان اسطوانات، لانه احتمال الجيل القادم ما يكون 8 اسطوانات ويكون 6 اسطوانات. هذا فقط توقع من عندي. انتم شو رايكم؟ خبرونا تحت بالكومنتس ونشوفكم الحلقة الجاي، ومع السلامة.